السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناتكم ايمان بن موسى. جيتكم عاوتاني في فيديو جديد وكله حاجات جداد من عند كويزينكس اللي عودنا كما العادة بالامتياز، الجودة والثمن المناسب. مرحبا بك سي محمد. وان شاء الله غادي نشوفوا كل article وب les détails ديالو و la promotion ضروري في كل produit كيدخل جديد ان شاء الله. نبداو الفيديو ديالنا سي محمد. مرحبا، ناخذ غير قهوة بالدغيا اكسبريس. اليوم موجد لينا شي قهوة زوينه. قهوة كتجينا من la marque بريما، كيجيو فيها trois في واحد. عندنا غنحتاجو نجربو ديال la poudre. غادي نجيبو قهوة راه وجدناها، بسم الله. عندنا المعلقة ديالها باش كنهزو العبار. بسم الله، تقريبا معلقه كتجي كافيه. كنكدسوها. بسم الله. عرفتي ريحه القهوة ما نعاودش لك السي محمد، ريحتها مصدعه ان شاء الله. يعني كتخدمها من هنا، من هنا كتخدم، من déjà كتعمر الماء هنا، كتعمر الماء كيف كتشوفوا دابا راه كتاخذ الماء صافي. باش غادي تاخذ الماء وغتسخن، غادي تبدا خدامه وتعطينا القهوة ان شاء الله. بالنسبة les pièces اللي كيجيو معاها، بالنسبة les pièces معاها كيف قلنا 3 في 1. هذا بالنسبة les capsules ديال نيسبريسو، نيسبريسو، وهذا دولسي غوستو. كيف ما كتشوفوا qualité ديال البلاستيك وديال الخدمة qualité professionnelle، ماشي شي حاجة اللي عادية. كيف كتشوفوا دابا هي بدات كتعطينا القهوة ديالنا واجدة، سخنات وبدات كتعطينا القهوة. والحلقة ديال اليوم البنات راه غتكون حول الفيديو كادوات اللي نقدروا نقدموهم للناس العزاز. كما كتعرفوا هذه فترة ديال المناسبات وديما كاين هذا. السي محمد راه كيضرب في القهوة. كي جاتك؟ ما شاء الله خطير. donc قهوة واعرة البنات، ديما في اطار الكادوات الهمويين للناس العزاز وحتى اللي بغى يتهلا في الطابله ديالو. جبنا لكم هاد ال service ديال الطابله اللي كيجي فيه 28 بياسه، 28 بياسه، 6 من الزليفات والطبيصلات. donc عندنا الديكور بحال هكا، 6 من كل زلافه، 6 من كل طبسيل صغير، 6 من كل طبسيل ديال ال plat principal، و6 ديال ال dessert. كيجيو كذلك جوج من هذا، ياك؟ اييه، جوج من هذا الطبسيل الطويل، وكتجينا الفراقه. بالنسبة اللي بغى يكمل الحطه فممكن ناخذ ال couvert. كما كتشوفوا هادو راه الديكور ديالهم هماوي inox، ياك السي محمد؟ inox، inox qualité مزيانه بزواقه royale. فيهم 6 6، فيهم 6 6 حتى هما. يعني غتجي مع الطابله نيشان مع الطابله. donc 6 من المعلقة صغيرة، 6 من الكبيرة، 6 من الفرشات، وكذلك 6 من الماس. هذا هو l'emballage ديالهم. وكيف كتشوفوا راه inox 18/10، يعني inox شي حاجة مزيانه. وهذا l'emballage ديال la كوتشينا voilà ديال ال service. وغنوريكم اللوينات الاخرين، بقاو معنا. هذا اللون الثاني ديال ال service اللي وريناكم، كما كتشوفوا كيجي فيه الرخامي في الابيض وفي الكحل. وبالنسبة اللوينات اللي فيه كيجيو بحال هكا رخاميين، كيقدروا يمشيو مع كيسان رخاميين، كيقدروا يمشيو مع يعني اللي واخد déjà رخامي في ال service قديم ولا هذا راه غيجيه مع الحطه ديالو، كيمشي مع اي لون، سواء عندك غير ال inox في اي حاجة، ولا عندك ذهبي، عندك برونز، عندك كحل، فيه يعني يجي ذهبي رمادي. كما قلنا لكم فيه 6 ديال الزليف، 6 ديال من كل حاجة، جوج من هاد الطوال، وفيه هاد الفراق. بالنسبة لل couvert بدلنا لكم الديكور، درنا هادو ذهبيين حتى هما كيمشيو 6 6 6 معاهم الموس ديالنا. ونخليكم مع اللون الاخر الثالث، وهذا هو اللون الثالث والاخر مبخر. كما كتشوفوا الحطه جات هماويه كما كتشوفوا نفس الشيء، وختامها مسك واحسن حطه. لا الصراحة كلهم جاو زوينين، ولكن عاوتاني هذا جا حتى هو جا مع les couverts جاو متناسقين. بالنسبة للوينات هما هادو بثلاثة، يعني نفس الشيء 28 3 6 6 في كل حاجة. هذا ما كيجيش فيه اختلاف. كيجي نفس الزواقه كتبقى. زواقه وحده في كل شيء. وكما قلنا ديما كنقترحوا عليكم هاد les couverts ديال تاتش، كما كتشوفوا راهم مطبوعين سواء في المعلقات سواء في هذا. يعني الموس. مطبوعه، شنو الطبعة فيها تاتش stainless steel 18 على 10، يعني ال inox المزيان. هما هادو. عاود ذكرنا بالاثمنه عافاك قلنا السي محمد. 199. بالنسبة ل l'ensemble ديال الطباطل. l'ensemble كيدير 569 درهم. ديما خليكم معنا، غنخلي لكم النمرة في الفوق، كذلك الصفحات ديال المحل. مرحبا بكم، صوروا l'article اللي بغيتو، صيفطوه لينا في واتساب، راه يوصلكم حتى للمدينة ديالكم. وما حدنا باقي حاطين هاد الحطه هادي، كنقترحوا عليكم هاد الكويسات هادو تستعملوهم الماء او العصير. وكما كتشوفوا، شوفوا كي جاونا في الحطه، تبارك الله جاو تبارك الله. هماويين. جاو واعرين. غادي نساوهم لكم. بالنسبة للاثمنه بالنسبة ديالهم؟ للاثمنه 140 درهم. 140 درهم. يعني 2800 ريال، 3000 ريال. فيهم ستة. 6 6. كريستال ولا جوج؟ كريستال. كريستال البنات. وشوفوا هاد الطبيعة هادي راه مطبوعة هنايا. المهم راه حتى تجيو وتقلبوهم مزيان. كما كتشوفوا كيجيو مع الحطه، اللي بغى يكمل الحطه ديالو او اللي بغى يديهم cadeau. وهذا راه ماشي صباغه، هذه راه مقرافيه. عاوتاني كنقترحوا عليكم هاد الحطه هادي ديال ال service ديال الطبيصلات، كذلك les couverts اللي كيجيو واعرين معاهم. شحال فيهم هادو السي محمد؟ هادو فيهم 24 pièce، 6 من كل قياس. voilà. يعني عندنا 24 pièce كيف قلنا. وهاد les couverts راه inoxydable. هذا l'emballage ديالهم. هادو قلنا les couverts كيبقاو فقط 179 درهم. وبالنسبة لل pack كيدير 339 درهم. 339 درهم. pack ديال 24 pièce. 24 pièce. وراه فيه اللوينات، فيه ثلاثة د اللوينات، تختاروا اللي بغيتو. بالنسبة لهاد الكيسان السي محمد، كيمشيو ستة د الكيسان ستة بشحال؟ د الكويسات 40 درهم. 40 درهم. مرحبا بكم عند كويزينكس. الموديل الثاني جانا بهاد الموديل المورد، حتى هو 24 كلاسيكي. pièce. كيجي بحال هاد اللوينات هادو، وكيف قلنا راه الثمن ديال الهمزة هذا اللي شحال كيبقى تقدروا السي؟ ديوها cadeau، كيف قلنا 349 درهم. فقط 349 درهم، يعني 7000 ريال قل درهم. قل درهم. فيها 24 pièce. لا عفوا، ماشي قل درهم، 11 درهم. قل 11 درهم. قل 11 درهم. انا ولفت كنقول قل درهم. donc فيها 11 24 pièce. وهذا هو الموديل الثالث بهاد الالوان الزاهيه الصيفية والربيعيه، حتى هو كذلك 4 ديال ال pièces. اي 6 ديال les pièces من 6. كل تبصيل من هادو، يعني كيجيونا في هاد اللوينات هادو. total كيجينا 24 pièce والثمن 339 درهم فقط. تبارك الله كيجيو هماويين في الحطه، وهذه هميزه ما خصكمش تفلتوها. مرحبا بكم عند كويزينكس. دائما في اطار الكادوات الهماويين عندنا هاد les vases هادو اللي كيمشيو 3 ديال les tailles ديال les vases. بشحال كيمشيو السي محمد؟ هادو فيهم عاوتاني promotion خطيره، عوض كانوا كيديروا 450 درهم كيبقاو لكم فقط هادو فقط قل من 300 درهم، قل من 300 درهم، 290 درهم فقط. 3 ديال les vases واعرين. 290 درهم 3 ديال les vases. كيجينا في هاد ال rose ياك، كاين عاوتاني في هاد الخضيضر جا حلو حتى هو. وكيجي هاد الحمر هذا على حسب كل وحده الأحمر. والصالون ديالها. voilà. وعلى حسب اللي بغا cadeau يكون عارف. كذلك عندنا هاد l'orange هذا، نتوما كي كتشوفوا الرجيلات ديالهم فيه 3. وكذلك عندنا في le noir. le noir هو الرئيسي ديال l'emballage. voilà، l'emballage ديالهم هو هذا، يعني راه كيبان l'emballage كبير وتبارك الله راه cadeau هماوي. وحتى اللي بغاتو تحطو في الصالون ديالها ولا ديالها تزوق به راه شي أحسن حاجة ما كاين. احسن ما كاين. مرحبا بك. ديما في اطار الجديد وديما الحطه الهماويه عندنا هاد الفنيقات كيجيو 3 ديال les formes، الكبير ال moyen والصغير. شحال كيبقى الثمن ديالهم؟ هادو كيديروا 469 درهم. 469 درهم. هانتوما كما كتشوفوا حلينا لداخل نشوفوا هما هادو. ورينا الصينيه. الا عقلتوا راه كانوا ثلاثة ديال الصينيات اللي كيجيو معاهم، الا بغيتو تحطوا معاهم في الحطه هما هادو. تبارك الله كتجي هماويه. وكما قلنا غنخلي لكم النمرة في الفوق ديال الفيديو، اللي عجبو l'article يصوروا ويصيفطوا لسي محمد، راه يصيفطوا ليه حتى المدينة ديالو. عندنا كذلك هاد الفنيقات اللي لقاو الاعجاب بزاف وتباعوا، عاودنا جبناهم في المحل، ياك السي محمد؟ أيوة. شحال كيبقى الثمن هادو ديالهم؟ كيبقاو الثمن، هذاك هو اهم حاجة علاش علاش تباعوا. عاودنا جبناهم، حيت فيهم ثمن زوين بصراحه، 199 درهم عوض كانوا 250 درهم. باقيين في ال promotion. باقيين في ال promotion. 199 درهم البنات، مرحبا بكم، اللي بغاهم لراسو او يقدمهم كهديه. ودائما في اطار الفنيقات، عندنا هاد الفنيقه اللي كتجي متصلة فيها ثلاثه. هادي راه عندك الديكور ديال الصينيات ديالها، ياك؟ هي كاينه. بشحال كتمشي هادي؟ هذه كدير 170 درهم. 170 درهم على ثلاثة، كذلك ثمن جد مناسب، والديكور ديالها راه حليلو زوين. ديما في اطار الحطه ديال الصينية الهمويه، اقترحنا عليكم هاد الحطه هادي بهاد الكيسان اللي جاو nouvel arrivage، شي حاجة زوينة هماويه كما كتشوفوا اللوينات. ما فيهاش الغلط. وراه عارفين هاد الموديل كان شحال هادي في الخضر، دابا راه ورجعوه بزاف ديال الشركات، ولكن من احسن الشركات اللي تقنات هاد الموديل هي هاد ايطاليوم، ما كاينش فيه الغلط نهائيا، والثمن فيه ثمن promotion من départ، غادي يكون ما فقط 169 درهم. 169 درهم، 12 كاس cristal، qualité مزيانه. بالنسبة للبريردات السي محمد؟ هذا كيبقى لنا فقط 100، 200 عفوا و20 درهم. 220 بلا درهم. garantie عامين. هذا طلبونا عليه ال client وعاودنا جبناه، ولو انه كيكون par rapport العاديين راه كيكون ثمن زايد فيه. هنايا هاد اللعيبات باش ما كيبقاش طيح هاد الغلاقه. ملي تكون تسكب. كيف قلنا كيجي مع اي حطه، سواء في الذهبي، سواء في الفضي، سواء في هذا الفضة ديال فاس، سواء في بحال هكا ديال royal. هكا ال royal راه جاه هو هذاك جا assorti. خطير. بجوجهم فيهم الوان بجوج. بالنسبة للثمن ديال البلاطو؟ بالنسبة للثمن ديال البلاطو راه كيمشيو على ثلاثه، هادو بلاطوات royal كيديروا فقط 550 درهم. 550 درهم. عوض كانوا ثلاثه. كيديروا 700 درهم، ثلاثة البلاطوات. ثلاثه. وبالنسبة اللي بغى هاد الفورمة بوحدها؟ هاد الفورمة كدير 200 درهم. مرحبا بكم عند كوزينكس. كنقترحوا عليكم هاد الحطه الثانية ديال الصينيه، كيجي فيها هكا 12 كاس ديال ديال 60 درهم. 60 درهم فقط. فقط. يعني هاد نقصتي فيهم مازال. ال promotion، إيه. يعني promotion البنات، 12 كاس هاد 60 الفورمة درهم. هادي غير ب 60 درهم. راه فيها بزاف ديال الزويويقات. وبالنسبة للبريردات كيدير هذا فقط 130 درهم، هذا العبار المتوسط، وهذا كيدير فقط 145 درهم. 145 درهم. qualité ديال ال inox نقيه. وبالنسبة للصينيه كدير 200 درهم هذا العبار هذا. 200 العبار درهم. المتوسط. وراه تبارك الله هزات جوج برارد وتهز 12 كاس. وبالنسبة اللي بغى ال série كامل كيدير 600 درهم. كلشي. فيه ثلاثة ديال القياسات، فيه الصغير من هذا وهذا والكبير. والكبير ديالو. عندنا هذا الموديل الثالث في الصينية بالحطه ديالو كاملة. كما كتشوفوا جبنا كيسان هادو عاوتاني شي حاجة هماويه، شوفوا كي كيبانوا، ها هي في الباكيه ديالهم. كذلك 12 كاس كريستال، ياك؟ كريستال. كريستال ملونين. finition زوينه، يعني بالنسبة اللي بغاة كادوات او لا ليه للدار. donc الكاس. بالنسبة للوينات راه فيه اربعة اللوينات في كل كرتونه. بالنسبة للثمن هادو كيديروا فقط 189 درهم. 189 بالنسبة درهم. نذكركم بهذا البراد هذا الصحراوي، design صحراوي، qualité زوينه، كيتحط فوق البوطه ما كيمشيش ليه اللون. بالنسبة لهذا كيدير 165 وهذا 180 درهم. وبالنسبة للصينيه، الصينية royale راه عاودات جات لكم في هاد الزويوقه هذه بالضبط، هذه راه تبارك الله راه تقادات كتبان جبناها. بحال موديل الفاسي، ها نتوما كما كتشوفوا في الوسط وكتجي ديالها. مع البلدي مزيانه. بلديه. وبالنسبة لهادو راه قلنا 600 الحطه درهم. كلها جات بلديه، سبحان الله. 600 درهم، ثلاثة ديال les ثلاثة formes. ديال les formes ديال الصينيه. كذلك عندنا هاد الديكور هذا في الكيسان اللي بغى ينوع. هذا كيدير 99 درهم. هذا زاج. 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 زاج، وهذا fumé يعني fumé. هذاك اللون هذا اللي هنا. هذا راه داخل في الزاج و qualité ماشي و finition مصبوغ. زوينه، ماشي مصبوغ من الفوق. يعني كيبقى قلنا بهذاك اللون كيدير 99 درهم. 99 درهم. وبالنسبة لهادو راه ذكرنا الثمن، وبالنسبة لهادو كيديروا 90 درهم. هادو تا هما كيجيو بلديين في الحطه. شحال قلتي لينا؟ 99 درهم. 99، 12 كاس. دائما في موديل ديال الكيسان، هذا الموديل اللي ولا ال signature ديال المحل، هذا وقت ما كيمشي كنرجعو نجيبوه. كاع اللي كانت باغاه تجي مرحبا. بالنسبة لهذا راه كيف قلنا 189 درهم. بالنسبة لهذا العود راه مازال موجود 140 درهم عوض 150. بالنسبة لهادو حتى هما عاودنا زدنا منهم، مرحبا بكم. هادو كيف قلنا 150 درهم. كريستال امارات. Finition هذا ما كيتقشرش هادشي. وبالنسبة لهذا جا من جديد، هذا ما كانش، هذا كريستال ايطالي هون كيدير 145 درهم. قول غادي نخليوه فقط 135. 135 درهم. وبالنسبة لهذا راه مازال موجود نفس لا هذا 120 درهم. 120 درهم. وبالنسبة للريشه راه مازال موجود، مازال موجود لنا في la taille الكبيرة ماشي الصغيرة. الكاس كيطلع وكيعرض الفوق، هذا كيدير 70 درهم. Placage حتى هو راه مازال كاين 70 درهم. زويوقه ديال la cage اكثر زويوقه كتلقى اقبال عند ال client. كاين هاد الزواقه هادي حتى هي 70 درهم. كله كاس كبير ماشي كاس صغير. هاد السنيسله هادي حتى هي مصولديه 70 درهم. وكذلك هاد الكيسان فكرنا بالسميه ديالهم اللي دوز الثمن ديالهم اللي دوزنا مع. بالنسبة لهادو كيف قلنا 150 درهم، والصغار ديالهم القصار ديالهم 140 درهم. وعندنا حتى هذا الموديل هذا نسينا ما حطيناش لكم، هذا غيجي خطير مع الحطه. هذا كيدير فقط 100 درهم. 100 درهم 6 الكيسان. هذا حتى هو كريستال زاج رقيق و finition زوينة ديال تركيا. هذا بازاباش 150 درهم. وكاين كيف قلنا هذا الموديل 40 درهم. وكاين هذا الموديل هذا 40 درهم. 40 درهم. وكاين حتى ديال ال café noir، هذا كيبقى هذا ديال الصبليون زاج صافي ونقي كيدير 45 درهم لستة الكويسات. كذلك عندنا هاد les thermos هادو nouvelle يلا جبتيهم، فيهم design زوين وفيهم inox نقي ديال 304 كيديروا فقط 45 درهم. 45 درهم فقط. ترموسات يصلحوا للخدمة، يصلحوا للخروج، اللي عندها الرضيع وكتبغي تخرج الماء سخون، فهادو كيكونوا عمليين بزاف. مرحبا بكم. وبالنسبة لل mixeur plongeur اللي فيه 4 في 1 كتقدري تخدمي بربعه الحاجات في حاجة وحده، كيبقى لكم فقط 200 درهم. كيجينا من la marque تاتش، qualité مزيانه. وبالنسبة لل hachoir راه مازال موجودة ديال فابرلاند 2 يترو كدير فقط 160 درهم، qualité مخيرة، الماس ديالها inox، ال bol inox. وبالنسبة لجوج ديال les bols اللي وحده inox وحده زاج كدير فقط 180 درهم. راه فيها القياسات بجوج، فيها 3 وفيها 2 يترو. وبالنسبة ديال الزاج كتبقى لكم فقط 140 درهم، وديال البلاستيك كدير 100 درهم. مرحبا بكم. وبالنسبة لل autocuiseur كسكاس، يعني اللي كتجي 3 في 1، كتجينا بربعه ديال les pièces، يعني كتقدري تخدمي بها marmite، cocotte وكسكاس. ممكن السي محمد توريها لينا عافاك؟ مرحبا ان شاء الله. يلا ندوزو. هي الكوكوت ديالنا 3 في 1، كتجي منها كوكوت. الطريقة ديال الفتح ديالها جد سهلة كما كتشوفوا، كنوركو على القفل محلول كتحل. الجلدة ديالها وريها لينا السي محمد. الجلدة ديالها spéciale، جلده ما كتبقاش كل مرة تبدل في الجلدة، يعني راه ال pression جهة كتطلع وجهه كتهبط، وما كيوقع عليها حتى ضغط مع الكوكوط، يعني الضغط ما كيكونش مع الكوكوط. هادو هما اللي كيزيروا الكوكوط كيف ما غتشوفوا هكذا، كنسدو بالقفل اللي مسدود صافي هي مزيره. وبالنسبة قلنا ال inox ديالها راه احسن inox فيها، 5 نجوم made in تركيا، 18/10 مطبوعة زائد 304، احسن inox اللي هو 304، كتعني انها احسن inox. احسن inox. هنا راه حتى هو inox، هذه كتحيد Voilà. وكيف قلنا الاستعمال الثاني، الصفاره فيها 3 ديال les niveaux، ال un و deux ولا ال zéro كتخليها تنفس. ال deux كتحتاج لا بغيتي تزربي على اي حاجة، وبالاخص اللحم. هذا هو. الاستعمال الثاني ديال الكسكاس، وكاين استعمال اخر كيف كتشوفوا هو هذا ال inox. هذا هو الاستعمال الثالث، طنجره. كتولي طنجره. donc هنا 6 لتر، ياك السي محمد؟ 6 لتر. 6 لتر. كتبقى لكم فقط 739 درهم. 739 درهم البنات، منها كوكوت، منها couscoussière، منها طنجره. مرحبا بكم، ديما الهميزات مع كويزيناكس. دائما في اطار المنظمات عندنا هاد الشبيكات هادو اللي كيجيو بثلاثة ديال les étages او ب les pédales ديالهم، يعني الروايد في التحت. ديالهم اربعه. كلهم qualité صحيحه. كيف قلنا راه شباكي كبار يقدروا يهزوا لكم مزيان. بالنسبة لهادو كيديروا 380 درهم. 380 درهم، وفيهم جوج ديال les couleurs، عندنا الكحل كذلك كاين في ال gris. مرحبا بكم. اللي ما استفدتش من العرض الاول ديال l'aspirateur اللي فيه ال promotion ديال 299 درهم، هاي عاودنا جبنا لكم quantité جديدة اللي مازال محتاجه. مرحبا بكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. الى هنا سالينا الفيديو ديالنا. غنخلي لكم جميع المعلومات المتعلقة بالمحل ديال كويزيناكس، كذلك نمره الواتساب ديال السي محمد اللي بغى يكونتاكتيه على اي حاجه. شكرا اختي ايمان، مرحبا بكم. اللي جا مرحبا به يتصل بينا الى بغى يستفسر على اي معلومة قبل ما يجي، واللي جا عندنا مرحبا به. بسلامه عليكم.